بعد طول انتظار وتحليلات وبحث مستمر حتى انه رجعت حضرته للمسلسل عن جديد، جبت لكم سلسلة توقعات مثيرة جدا. بوعدكم حلقة نارية ويمكن يكون لها تابع قريبا. ما تنسوا تتابعوا القناة وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. لمحبين مسلسل لا كازا دي بابيل واللي ما حضروا اخر فيديو عملته عن المسلسل رح احط لكم اللينك بالدسكربشن. فالجزء الخامس من لا كازا رح يكون باواخر 2021 ورح يطبعوا جزء سادس كمان. تنبلش، طوكيو كانت اول شخصية بيعرفون عليها بالمسلسل وقت بتفشل عملية سرقة وبيموت صاحبها. طوكيو كانت اول شخصية بوظفها البروفيسور قبل كل الشخصيات الباقية، وهي اللي عم تسرد علينا القصة كاملة بصوتها. وهيدا اثبات انه بنهاية المسلسل رح تكون طوكيو عم تخبر القصة. بس لمين عم تخبرها؟ هون في عالم بتقول عم بتخبرها للشرطة بعد فشل اخر عملية، اشخاص تانيين بيقولوا عم بتخبرها على شكل وثائقي وهي بالحبس. بس ماذا لو عم بتخبر هالقصة لحدا ما بتتوقعوه، وهيدا الحدا هو ابن رفيقتها المقربة اللي توفت باخر سلسلة او جزء. نعم، طوكيو بتسرد القصة على ابن نيروبي اللي بيبين بمشهد واحد لما بيستهدفوا نيروبي من على شباك البنك. رح برر لكم ليه فكرت هيك. في حال مثل ما كنت متوقع طوكيو هي الناجية الوحيدة من هالعملية، فبعد موت كل رفاق درب ما بقي لحدا بهالحياة، في سيناريوين للقصة. اما هي نبشت على اكسل لتحضنه وتهتم فيه لباقي حياتها اللي هو ابنها لنيروبي واكيد تخبره القصة، او هو نبش عليها واجا يزورها بالحبس ليعرف اكثر عن امه وقصة حياتها. تاني توقع كمان بشوفه منطقي وهو موت دنفر، هلسنكي والبروفيسور من بعد نيروبي بالاجزاء القادمة. بدكم تسألوا ليه؟ انه معقول البروفيسور يموت؟ بعد موت نيروبي على ايد غانديا بيخدنا المخرج على مشهد نيروبي بجنينة او حديقة وفي وردة بتمها. ثواني معدودة من بعدها بنشوف موسكو، اوسلو، برلين عم بيتفرجوا عليها وفي بسمة على وجههم، وهن الاشخاص اللي اوريدي توفوا بالاجزاء اللي قبل. هيدي مش اول مرة بحطوا هالمشهد، فعرض هالمشهد من قبل بالحلقة الخامسة من الجزء الرابع، ونيروبي، برلين، موسكو واوسلو ما كانوا لحالهم. دنفر، هلسنكي والبروفيسور كانوا هونيك كمان بالحديقة، وهذا شي بيعني انه هن ممكن يكونوا التاليين بقتلهم. ثالث نقطة، دنفر بأول موسم لإله انغرم بمونيكا اللي كانت على علاقة بمديرة أرتوريتو، وكانت حبلة وأبلغته لأرتوريتو إنه الطفل منه. وبس خلصت أول عملية سرقة وسافروا سوا هي ودنفر على آسيا، كان الولد موجود وعم بيربوه سوا. ولكن في شغلة كتار ما انتبهوا لها، إنه أرتورو كان واضح بس قال لمونيكا إنه هو ما بيجيب ولاد، وحتى استغلها ليوصل لتليفونه بس. فإذا الكل مفكر إنه هالصبي ابنه لأرتورو بس، ولكن ما زال أرتورو ما بيجيب ولاد. معقول تكون مونيكا تلقت خبر خاطئ بالأول إنه حبلة وفكرت إنه من أرتورو بما إنه على علاقة معه، وبوقت السرقة الأولى دنفر كان سبب حبلة وهو بالفعل بي الصبي؟ احتمال تاني اللي هو مونيكا كذبت على أرتورو لتختبر إذا بحبها مزبوط وقدر يترك عائلته كرمالها، وكفت بالكذبة لحديد ما صارت حقيقة. احتمال تالت هو تكون حبلة من شخص، وهالشخص اللي ما منعرفه ممكن يلعب دور كبير بالأجزاء القادمة، وتعرفنا الأجزاء القادمة على شخصية جديدة تزيد الأمور سوء. أرتورو صرح إنه هو ما بيجيب ولاد وإنه ولاده اجوا عن طريق التلقيح الاصطناعي، فالتوقع منطقي ممكن يكون مزبوط أو لا، بس في احتمال بسيط إنه يكون هيدا السيناريو وارد والاحتمالات تزبط عالية. شغلة تانية بعد، ما بتلاقوا شي غريب إنه بالجزء الرابع ما حكيوا أبدا عن سينسيناتي ابنه لدنفر وستوكهولم؟ وينه؟ كان له حصة الأسد بالجزء الثالث، معقول يرجع يبين بالجزء الخامس؟ معقول يصير بلا أهل؟ والشي الأعظم إذا صار بلا أهل وطوكيو تكون عم بتخبرن القصة لإله ولأبنها لنيروبي. بعد ما تكون صدمة أكبر، سيناريو مشوق كتير كمان. مرته لبرلين تاتيانا اللي تجوزها بإيطاليا قبل ما يموت وما بنعرف عنها شي، معقول تكون هي المحققة سيارة مثل ما ذكرنا بالجزء الأول من التوقعات. أما الاحتمال الثاني ممكن تكون حبلة وإجاها ولد، وتخيلوا إنه يكون ابنه لبرلين كمان من الأشخاص اللي عم بيسمعوا القصة من طوكيو.
أما سيارة وإذا انضمت للبروفيسور فهي كمان حبلة وهيدا ولد جديد دخل المعادلة. آخر توقع هو إنه البروفيسور والشبان على علاقة وقضوا وقت ممتع سوا بعد أول عملية، والبروفيسور عنده بنتها للشبان، ويمكن بالأجزاء القادمة تكون الجبان حبلة وبالنهاية فممكن كل القصة تنتهي ببداية قصة جديدة. فالبروفيسور ما تنسوا انه عم بيحقق حلم والده اللي كان عنده هالمخطط براسه، واكيد انه ابنه وبعد ما رح يسمع قصة بيو من طوكيو رح يلم شمل كل الاولاد ويبلشوا جزء جديد او يمكن مسلسل جديد كمان. شو رأيكم بهالتوقعات الشيقة؟ اكتبوا لي بتعليق آرائكم. ما تنسوا تحضروا الحلقة السابقة عن لا كازا دي بابيل، وإن شاء الله تكون عجبتكم الحلقة اليوم. انطروني بالمزيد. ما تنسوا تتابعوا القناة وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل شيء.